احنا في سليمان الاكثرية ديما نحبوا الحاجة دياري، نتلموا الناس الكل، بامي، بماماتي، بخواتي، بالكل، معناها ديما نحبذوا الحاجة دياري تبدا بلمسه ايدنا، ديما بنينه. وهبطت story وصورت اللي هو ذاك المفاس اختي، معناها من بعد بشوية بشوية يسالوا فيا les prix، les prix، وانا وقتها مانيش نبيع، ما شنو غرام. انا ريما عكروت، عملت bac plus 3 gestion de maintenance industrielle. كيف ما الناس الكل جات confinement، قعدنا في الدار. بعد بشوية بشوية comme par hasard خدمت لاختي حلو نتاع نفاسها، شوية زرير حلو والكل، خاطر احنا سليمانيه ديما نمشيو لحاجة دياري، معناها نخدموا حاجة في الدار ما نشريوش من برا. خدمنا لها زرير، القرص للقهوه، الحلو، معناها tout ce qui est sucré salé. وهبطت story وصورت اللي هو ذاك المفاس اختي، معناها من بعد بشوية بشوية يسالوا فيا les prix، les prix، وانا وقتها مانيش نبيع، ما شنو غرام. بشوية بشوية كيما حكيت لك en attendant ترجع البلاد وتوفى الكورونا ويوفى ال confinement ونرجع لخدمتي والكل، eh ben لقيت روحي ماشية في ال domaine هذاك. طورت من روحي، عملت des formations في الحلو، في ال jus، في ال salé، في الحلو التونسي، mignardises، كعك ورقه، بقلاوه، tout ce qui ما يخص ال sucré وال salé. سميت ال projet نتاعي Le Bon Goût Chez Rim. نخدم في داري، بديت بشوية بشوية على اساس معناها البلاصة القريبة بحذايا، شوية سليمان شوية الكل، mais بشوية بشوية de bouche à oreille تعرف اسمي وتعرف ال produit نتاعي. يجيوني حتى des commandes من صفاقس، من جابس. عندي client اتي معناها très satisfaites بال produit اللي نخدم فيه. في المناسبات نتاع المولد عندنا العصيدة الزقوق وعندنا العصيدة bourgeoise وعندنا عصيدة noisettes. الحلو نتاعنا هو à base noisettes و amandes et de pistache، بالطبيعة الكل 100% naturel، sans arômes، sans additifs، حاجة دياري، معناها حاجة 100% naturel. هو ال base من الاول من امي في القرص، في البنافج. بالطبيعة توا les recettes ال modernes ديما الاصل يبقى هو بيدو ونزيدوه شوية حاجات ال modernes، فهمت؟ بالنسبة لل produit نتاعي، للناس اللي يعرفوني في سليمان وبرا من سليمان، يعني مرحبا ب client اتي، وبالناس اللي باش يعرفوني جدد زاده مرحبا بهم. انا في سليمان ونفرح بالناس الكل، وال produit نتاعهم يجيهم حتى للدار.